السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وبألف عافية. عاودت رجعت لكم بفيديو جديد، واليوم عندي لكم شرح تطبيق يا اهلا. كما راكم تلاحظوا التطبيق تاعنا راح يكون متوفر على ال Play Store وشبيه للتطبيقات اللي موالف نشرحها لكم والتطبيقات الموثوقة. وطريقة العمل فيه راح تكون بسيطة ومناسبة للجنسين، معناها يربحوا منه الذكور والإناث. قبل ما نبدأ في الشرح حبيت نذكر جميع المتابعين أنه هذا الفيديو راح تكون عليه مسابقة، وجميع التفاصيل وجميع الشروط راح تلقوها في منشور على قناتي في تليجرام. كما راكم تشوفوا امامكم، ننصحكم انكم تنضموا فيها باش تعرفوا الشروط. اذا بلا ما نطول عليكم ننتقل مباشرة لشرح التطبيق تاعنا اللي هو تطبيق يا اهلا. لتحميل التطبيق كما وضحت لكم يا اما عن طريق Play Store ولا عن طريق الرابط الموضح في اول تعليق. بعد ما تحملوا التطبيق راح يظهر عندكم ان شاء الله بهذا الواجهة. كما راكم تشوفوا تحبوا تسجلوا يا اما عن طريق الايميل، عن طريق رقم الهاتف، عن طريق فيسبوك، ولا عن طريق سناب شات. بعد ما نسجلوا حساب راح يظهر عندنا بهذا الواجهة. كما راكم تشوفوا الخطوة الاولية اللي لازم نقوموا بها هي توثيق الحساب. نضغطوا على هذه العلامة بهذا الشكل. بعد ذلك مكتوبة هنا كلمة account security، نضغط عليها ضغطه واحدة. بعد ذلك في اسفل الخيارات مكتوبة المصادقة، نضغط عليها وراح نعمل مصادقه وجه. وحبيت نذكركم انه هذه المصادقة راح تكون ظاهره لكم فقط، يعني واحد ما يشوفها ومش راح تبان في ال profile تاعكم. بعد ما كملنا هذه الخطوة نبدأ نشرح لكم الآن طريقة العمل. إذا تطبيق يا أهلا هو عبارة على تطبيق للتواصل الاجتماعي، تحصلوا فيه على هدايا وألماسات وتحولوها إن شاء الله لاحقا إلى أموال. لكن لسحب الرواتب ضروري عليكم أنكم تنضموا في وكالات. كما راكم تشوفوا مثال مكتوب هنا كلمة اسمهان اجنسي، مكتوب هنا وكالة لاس فيغاس. هذو الوكالات يا l'équipe راح نديرو بيهم هما اللي راح يدعمونا كي نطلعوا في غرف الدردشة بالهدايا، وكذلك حنا كل ما نتحصلوا على هدايا اكثر راح تستفاد الوكالة وحنا نستفادوا منها. العملة الاساسية تاعنا في هذا التطبيق هي الالماسات. الالماسات راح نحولوها الى هدايا، والهدايا راح يتحولوا ان شاء الله الى راتب. السؤال المطروح كيفاش راح نتحصلوا على هذه الالماسات بطريقة مجانية؟ عندنا ثلاث طرق. الطريقة رقم واحد وهي عن طريق تسجيل الدخول اليومي، كل نهار كي نسجلوا الدخول راح نتحصلوا على الماسات. اما الطريقة الثانية وهي عن طريق اكمال مهمات. كما راكم تشوفوا امامكم مثال، هذا المهمة يطلبوا منك انك تنضم لغرفة دردشة لمدة 120 دقيقة، كي تكمل 120 دقيقة راح تحصل على 200 الماسة وهكذا. اما الطريقة الثالثة وهي عن طريق دعوه الاصدقاء. كما راكم تشوفوا في الاسفل مكتوب هنا كلمة invite friends، وكل شخص ينضم لهذه الواجهة ويكتب كود الدعوة الخاص بيك هنا راح تتحصل انت على 100 الماسة وهو راح يتحصل على 100 الماسة. راح نعطي لكم الان طريقه الانضمام للوكاله، لان الوكالة في هذا التطبيق راهي ضرورية. كما راكم تشوفوا في خانه ال room هذه الموجودة كاين عده وكالات، انتم واش عليكم ديروا؟ ما عليكم فقط انكم تطلعوا مايك مع وكالة معينة وتسقسيهم كم الحد الادنى للسحب وتعرفوا التفاصيل، والوكالة اللي ساعدتكم وعجبتكم تطلبوا ال ID الخاص بها. بعد ذلك تجيو لخانه me هذه الموجودة كما راكم تلاحظوا. بعد ذلك تهبطوا في الاسفل ومكتوب هنا كلمة my agency معناها وكالتي، وراح تظهر عندنا واجهه بهذا الشكل. نكتبوا رقم الوكالة، بعد ذلك نديروا انضمام. بعد ما نديروا كلمة انضمام ويقبلوني في الوكالة راح تتحول عندي هذه الخانة بهذا الشكل. هنا راح نراقبوا الارباح الخاصة بنا في كل live ولا في كل دردشة صوتية وفي كل هديه استقبلناها. ولمعرفه الرواتب تاعنا المتوقعة نضغطوا على هذا الخيار كما راكم تلاحظوا، ويظهر عندنا هنا الراتب تاعنا المتوقع. كما راكم تشوفوا لحد الان عندي $0، والهدف تاعنا ولا ال target تاعنا اللي لازم نلحقوا له باش نتحصلوا على $5 هو لازم نستقبلوا هدايا ولا الماسات في غرف الدردشة الخاصة بنا بقيمة 2784 الماسة. والجدول هذا الموضح امامكم يا l'équipe راح يبين لكم كل هدف وكل target ويقابلوا عدد الراتب الخاص بكم. مثال استقبلتوا في ال live 2783 الماسة راح تحصلوا على $5، اذا استقبلتوا 11117 الماسة راح تديو $16 وهكذا كما راكم تلاحظوا. لكن حبيت نعطيكم بعض الملاحظات المهمة والشروط اللي لازم تبقوهم باش تحصلوا على الرواتب الخاصة بكم في هذا التطبيق. ضروري انكم تفتحوا التطبيق وتفتحوا الدردشة الصوتية لمدة ساعتين كل نهار كما راكم تشوفوا لمدة 9 أيام زائد 18 ساعة. وفي حالة ما إذا نسيتوا هذا الشرط راح يتم خصم الراتب منكم بنسبة معينة. أما الملاحظة الثانية والشرط الثاني اللي حبيت نذكره لكم أنه دفع الرواتب راح يكون مرتين في الشهر. معناها مرة كل 15 يوم. في الحالة تاعي راني نسجل في هذا الفيديو بتاريخ 2 افريل 2026، ودفع الراتب في المرة القادمة راح يكون بتاريخ 15 افريل 2026. ان شاء الله لحد الان يكون كلش واضح. بقات الخطوة الاخيرة فقط، نعت لكم طريقه ارسال هدايا ونكمل هذا الفيديو. اذا كيفاش راح نتحصلوا على الهدايا في ال live؟ كيما راكم تشوفوا، نجيو لخانه room هذه الموجودة ونفتحوا غرفة دردشة خاصة بينا، ولا ننضموا لغرفة دردشة جاهزه. مثال، نفتحوا غرفة خاصة بينا، نضغطوا على علامة الزائد هذه الموجودة كما راكم تلاحظوا، ونختاروا خيار من هذه الخيارات. وبهذا البساطة وبهذه السهولة تم فتح غرفة دردشه. درك انا وش راح ندير؟ راح نضغط على ال profile تاعي بهذا الشكل ونختار علامة الهدية كما راكم تلاحظوا، ويظهر عندي هنا الهدايا اللي نقدر نرسلهم لروحي. كما راكم تلاحظوا، مثال، نقدر نرسل وردة ب1 ألماسة بهذا الشكل كما راكم تلاحظوا. كل ما نرسل هدايا لروحي أكثر ولا يرسلوا لي الأشخاص، راح يطلع عندي التقييم وراح نلحق للهدف ولا ال target التاعي للحصول على الراتب. اذا يا l'équipe، ان شاء الله تكونوا فهمتوا وان شاء الله تكونوا استفدتوا. هذا هو التطبيق تاعنا تاع اليوم، تطبيق يا اهلا، تطبيق سهل وبسيط ومجاني. ننصحكم انكم تشتغلوا فيه، واي واحد فيكم عنده مشكلة ما عليه فقط انه يكتب لي في تعليق وانا راح نجاوبه في الحين. ما بقى غير نقول لكم اتهلاو في رواحكم ونتلاقوا في دروس اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.